بالكومنت سيكشن. انا رح رد على كل الكومنتس. خليكم معي لتعرفوا كل الستبس والبرودكتس اللي استعملها. مكياج سهل وسريع. رح نبلش. انا اوريدي عامله حاطه اي شادو برايمر وعامله بلو سيتنج بالباودر. رح استعمل افتح لون بالباليت الهالوي باليت من جوسي بيوتي اللي هو لونه رمادي شوي جليتري وشوي مبين ابيض، بس هو كتير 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 يعني مش بحاجه لاني حطله شي تحته لحتى يعطي البرايتنس اللي هو انا عن جد رائع رائع. كتير اوفر يعني هو ايلاينر بس مش كتير يعني، وعم بعمل لهم بلندنج حتى ما يبين كي ستارز. هيدي اللي استخدمتها بالفيديو الماضي من فيديو قبل 2 فيديوز. كمان تضوي شوي لون اكتر لانه هيدي كمان شمر. ما بعرف ليه بحب الشمر انا والجليتر، بحب الاشياء تضوي. عم بزيد اللون الازرق يبرز اكتر. وبهاي السمول برش رح ارجع اعيد نفس اللون الابيض او شمر أول لون بس عظمة الحاجة إذا بقى عامل شي نزل فول أوت بصحح شوي بالكونسيلر، بعمل لهم بلندنج. أنا بكون عم استعمل
وعدكن الله راد قريبا رح يكون عندي بكره ما بحب ابدا فيك اي براوز او